انا انزه واحد من بعد علي بن ابي طالب، وخل تجي قوة تحقق وياي، ما ماخذ دينار واحد من اموال العراقيين. اقسم بالله ما شايف هيك صلافه ولا شايف هيك جشع. ويقول انا انزه واحد من بعد علي بن ابي طالب، وهو اول او ثاني واحد صدرت بحقه مذكره اعتقال من السراق للشعب العراقي. يقول انا انزه واحد من بعد علي بن ابي طالب، والكارثه انه يجي اسمه ضمن قائمة المعتقلين اللي هم سارقين اموال البلد. اذا هذا يقول انا انزه واحد من بعد علي بن ابي طالب ويطلع سارق، ما قالوا احنا نزهاء من بعد علي بن ابي طالب عليه السلام، من ترحون فدوه الاسم علي بن ابي طالب، لا علي بعد علي الا ذريته المعصومين. لمن تكن وتقول انا انزه واحد من بعد علي بن ابي طالب، شو طلعت انت ضمن قائمة السراق للعراق واخذتك الحكومة للتحقيق. بالاخير اقول حسبنا الله ونعم الوكيل على هيك جشع وهيك صلافه. جاوبوا يا عراقيين.